عليكم. درس اليوم إن شاء الله غادي ننتقلوا للمحور الثالث اللي هو لا رياكسيون دوكسيداسيون دي كومبوزي كربونيل، وغادي نشوفوا لوكسيداسيون دي زالديهيد. فلي زالديهيد سوكسيد تري فاسيلمون اون اسيد كربوكسيليك، يعني انه في حالة انه عندنا لي زالديهيد ار سي او اش ياك، فبوجود واحد لوكسيداسيون، بوجود ان اوكسيدون فاشنو كيدير؟ فكيحول لنا هاد الالديهيد لماذا؟ للاسيد ار سي او او اش، يعني انطلاقا من الالديهيد كيعطينا معنا الاسيد. اوكي، هاد لي زوكسيدون هما كالتالي، هاد لي زوكسيدون مثلا هما كالتالي. فكاين مثلا كامينو 4 كونسونطري اشو، كاين كذلك K2CR2 7، كاين كذلك O2، وغادي نشوفو لو رياكتيف دو فيلينغ و لو رياكتيف دو تننس. اوكي، فهادو كلهم بوجود واحد الالديهيد اشنو كيديروا؟ كيحولوا لينا من الالديهيد للاسيد، وبما انه كيحول دونك كنقولوا ان هاد الالديهيد كيتعتبر سيتان ريديكتور، كيتعتبر الالديهيد سيتان ريديكتور. اوكي، غننتقل الان ان اوتر رياكتيف اللي كيتسمى لو رياكتيف دو فيلينغ، وكيتعتبر من بين لي تيست ديدونتيفيكاسيون دي زالديهيد. يعني كيفاش؟ فإلا عطاك ان تيست بوزيتيف افيك لا ليكور دو فيلينغ، هذا كيعني انه داك الكومبوزي سي ان الديهيد، بحكم انه فكيكون عندنا اول حاجه ان الديهيد ار سي او اش بليس ماذا؟ واحد لا سوليسيون ديال سي او اللي كيتسمى ان اوكسيد دو كويفريك. اوكي، زائد سي او، وكيتسمى غنكتبو هنا اش كيتسمى، كيتسمى ان اوكسيد كويفريك، ان اوكسيد كويفريك. واللون ديالو عباره عن سوليسيون بلو فونسي، داكشي علاش درتو باللون الازرق، فاللون ديالو هو عباره عن سوليسيون، سيتي سوليسيون. اوكي، فالالديهيد بليس ان اوكسيد كويفريك كنضيفو منو جوج، يعني جوج، فشنو كيدير؟ كيحول لينا هاد الالديهيد هذا ار سي او اش بليس كيعطينا ماذا؟ واحد لا بريسيبيتي روج بريك، كيعطينا واحد لا بريسيبيتي روج بريك ديال ماذا؟ ديال سي 2 او، يعني نضرب اللون الاحمر سي او 2 او، يعني كيعطينا ماذا؟ ان بريسيبيتي روج بريك. داكشي علاش كيتعتبر الفائده، قال لك عطى لون ان بريسيبيتي روج بريك اللي هو ستان تيست بوزيتيف، عرف ان داك الكومبوزي سيتان ماذا؟ سيتان الديهيد. اوكي، كاين كذلك لو رياكتيف دو تولنس اللي كيتعتبر كذلك من بين لي تيست ديدونتيفيكاسيون دي زالديهيد. فهنا كنستعنوا بواحد الالديهيد ار سي او اش زائد نيترات دارجون امونياكال، زائد نيترات دارجون امونياكال اللي هو اش جي ان اش 3 دو بليس ان اش 3 2 بليس، اللي كيتعتبر كيتسمى لو نيترات دارجون، لو نيترات دارجون امونياكال.
بليس 3 ديال او اش موان، وهنا غادي نديرو جوج كيعطينا ماذا؟ كيعطينا داك لاسيد ار سي او او موان، بعد ما كنضيفو ليه لاش 3 بليس غيتحول او اش يعني الهيدروليز، بليس المهم عندي هو انه كيعطينا واحد 2 اش جي اللي هو ان ديبو دارجون، اش جي اللي هو ان ديبو دارجون بليس جوج ديال اش دوزو زائد 4 ديال ان اش 3. فانا انالديهيد عقلوا على 1 2 3 1 2 2 4 زائد جوج ديال نيترات دارجون امونياكال زائد 3 او اش موان كيعطينا ار سي او موان بليس يعني اسيد كربوكسيلات، من بعد انه كيعطينا ان ديبو دارجون اللي هو 2 اش جي، من بعد جوج ديال اش دوزو زائد 4 ديال ان اش 3. مفهوم؟ هادو هما لي زوكسيداسيون اللي كيوقعوا لي زالديهيد، يعني انه الى عندنا الالديهيد ار سي او او اش عفوا ار سي او اش فممكن انه نستعنوا ماذا؟ ممكن انه نستعنوا كامينو 4 كونسونطري او لا K2 CR2 O7 concentré à chaud او لا O2 او لا le réactif de filling او لا le réactif de talent. هادو كلهم كيتوكسيد لنا هاد الالديهيد الماذا لواحد لاسيد من الالديهيد يعني اش كيتحول ل او اش، غير انه هنا كتعرفوا انه من بعد لواحد لا هيدروليز. اوكي، ننتقلوا الان بعض الامثله باش نفهموا اكثر. ننتقلوا الان المثال الاول اللي هو كيقول لك ان فورمول وبوجود ان اوكسيتون عطانا ا، فالفورمول كيتكتب بهذه الطريقه، اللي هو الميثانول اللي هو اش سي او اش. فاشنو كنقولوا هنا؟ كنعوضوا هذا الهيدروجين هذا ب او اش حيت انالديهيد، دونك غادي نكتبوه بهذه الطريقه اللي هو اش سي او او اش اللي عباره عن ماذا؟ كيتسمى هذا الكومبوزي هذا كيتسمى لاسيد فورميك او لا اسيد ميثانويك، بحال اوكي. لاسيتالديهيد هو هذا اسيتيل، يعني ملي كنتسمع لاسيتيل هو هذا هو لاسيتيل اسيتالديهيد، دونك سي اش 3 سي او اش، يعني انه هاد اش بوجود ان اوكسيداسيون كايمنو 4 كا 2 سي او 2 7 غادي يحولوا لنا الماده لسي اش 3 سي او او اش وكيتسمى هذا لاسيد اسيتيك او لاسيد ايثانويك، لاسيد اسيتيك. اوكي. لو بنزالديهيد هو كالتالي هذا هو لو بنزالديهيد سي او اش، هاد اش بوجود ان اوكسيداسيون غادي يحولوا لنا الماده لواحد لاسيد بنزويك، يعني هكا.
CO OH CO OH اللي كيتسمى لاسيد بنزويك أسيد بنزويك. اوكي. هنا مثال آخر قال لي كان بروبانال هو كالتالي CH3 CH2 COH وبوجود لو رياكتيف دو فيلينغ. فهنا لو رياكتيف دو فيلينغ يعني ناخدو جوج ديال لا سوليسيون ديال اكسيد كويفريك جوج CuO وكيعطينا ماذا؟ كيعطينا ماذا؟ ان اسيد اللي هو CH3 CH2 CO OH من H OH بلس غادي يعطينا ماذا؟ زائد الكويفر دو او اللي كيدير لنا واحد لا بريسيبيتي روج بريك. كيدير لنا ماذا؟ واحد لا بريسيبيتي واحد الترسبات روج بريك. اوكي. ناخذ المثال الاخر اللي هو السيكلوهكسان كربالديهيد. السيكلوهكسان كربالديهيد هو هذا ان رياكتيف دو تالنس يعني انه كنستعملوا ماذا؟ جوج ديال HG NH3 دو بليس يعني نيترات دارجون امونياك زائد جوج HG NH3 2 بلس زائد OH موان هنا واحد هذا جوج زائد 3 OH موان كيعطينا ماذا؟ واحد يون ديال السيكلوهكسان كربوكسيلات CO موان زائد واحد ديبو دارجون اللي هو جوج HG زائد جوج ديال H2O حفظوا هاد المعادلة زائد 4 ديال NH3 صافي هادشي اللي كاين.